الاخوان، فيديو جديد، فيديو جينا هذا نفضحو فيه واحد النصاب، نصاب اللي فهمتي كبير شوي في المغرب. كيستغل اول حاجة هي العيالات، فهمتي، كيمشي للعيالات اللي مساكن ما قارياتش، اللي مساكن وحده كتعاود ليها اجي اختي الفيسبوك فيه 10,000 درهم. هذا شرا دار، حتى هي مسكينه باغا تعاود تعاوني راجلها بداك اليوتيوب. كتجي وكتبقى تقاتلو، شري التعبئات وكتلوح في فيديوهات وهاد الطبخ وهاني صوبت هادي وانا صوبت هادي. كاينين بنات الناس اللي ما كيلوحوش داك الروتين اليومي وغاديين ودايرين محتوى وغاديين ناويين يطلعوا، ولكن شوي كاين عندهم، نقدروا ما نقولوش الجهل، ولكن ما عندهمش عدم الدراية يعني بهادشي ديال اليوتيوب وهاد التخربيق. المهم السيد راه شوف الصورة مصغرة اللي هو هذا سميتو محمد ايت ابراهيم. هاد السيد هذا غنقولوا فيه الحق، ما غنكذبوا عليه حتى شي حاجه. كان في الاول تقريبا هادي واحد العام كان كيلوح فيديوهات مخيرين، فيديوهات ديال الشرح، كيشرح لبنادم، ولكن دخلوا شوية ديال الفلوس، فهمتي، يحس بالفلوس، بدا كينصب على بنادم، بدا كينصب على بنادم. surtout في هاد 5 شهور الاخرى، 3 شهور الاخرى، بدا كينصب ديالو بصح، فهمتي، ديال بصح. شنو نقول لك، كينصب يعني السيد اش نقول لك، نقدروا نقولوا حنا هادشي ديال اكس ب 300 دولار بدون خبره، فهمتي، هي اصلا راه ما يمكنش، فهمتي، ولكن نقدروا نقولوا، فهمتي، عادي، راه كاين بزاف. الا جينا نقولوا هذا نصاب على 300 دولار اللي حاط لنا، راه بنادم كامل نصاب. ولكن هذا شنو كيستخدم مع بنادم؟ هذا كيربح على ظهر بنادم وبنادم ما كيربحش. كوني كان ما كيربحش بعدا على ظهر بنادم وعاطيهم شي حاجة اللي تقريبا واخا فيها واحد 10% ديال يمكن يقدروا يربحوا، هي 10% ماشي مشكل، ديك الساعة الله ييسر له، فهمتي. ولكن هو كيعطي لبنادم شي حاجة اللي 0% ربح، النصب، كيعطيهم شي موقع اللي هو نصب وهو كيربح على داك الموقع sponsor. وثاني حاجة كيحطوا لهم في ال blog ديالهم، عنده واحد ال blog سميتو واقيلا ماي ويل ولا ما عرفتش، وكيحط لهم الموقع في ماي ويل ديالو. يعني كيربح من المدونة ديالو وكيربح من ال site اللي كيعطيه باش انه يدير له l'annonce. عاد باش خلي طرق اخرى اللي كينصب بها، ماشي من هاد 5 شهور هادي الاخرى. وجينا بغينا نتكلموا حتى على شي وحدين اخرين ناضوا بغاو يقولوا راه نصب، راه نصاب وهادي، ولكن رجعوا زبالاوها. المهم غنوريكم واحد la chaîne هي الاولى. المهم ما كاينش هاد محمد ايت ابراهيم، كاين هو كاين بزاف، فهمتي، ما كاينش هو، كاينين بزاف ديال les chaînes اخرين. ما بغيتش نوريكم شي فيديو ديالو لنا، فهمتي، شاد راه شوي مجهول، يضربنا ب copyright، يدير لنا شي حاجة غريبه. انا نوريكم كيفاش دار مع بنادم الاخر. كما كتشوفوا راه هو هذا، ها هو، ها وجهو ما مقبولش، فهمتي، وجهو ما مقبولش كاع، ما مقبولش. ولكن داك الشرح اللي كيدير لهم ديال شوفي يا لاله، غتجي هنا غتحسبي معايا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، ركزي معايا، ربعة، ربعة، نوضي تتكملي الشغالات ديال الدار ديالك عاد باش كملي معايا ربعة. ها انت غتوركي هنايا على هاد الرابعة، هنا غتوركي عليها وغتدخلي هنا النمرة ديالك. كيشرح لهم بواحد الطريقة، عنده هو واحد الذكاء كيستعملوه في هادشي، كيستعملوه في التشلهيب هاد ينصب على بنادم. اش نقول لك، ها نتوما ماشي نقول انا ما كنتش متبعو، كنت متبعو من الاول، فهمتي، كنت متبعو وكنت كنستافد منه، ولكن فهاد العام الاخر هذا راه شنو نقول لك، السيد راه ولا راه بزاف. ها نتوما ها هو. المهم ما كنديرش له دابا التشهير، ولكن هي كنوريكم. هذا محمد ايت ابراهيم كنستافدو منه بزاف في اليوتيوب كما كتشوفوا. ها هو الضحيكه، فهمتي، والله ما مقبول، والله اخويا ما مقبول. شو المهم حنا ما غاديش نبداو نتشفاو في خلق الله حاجة ولا نتشفاو في خلق الله، ولكن بنادم اللي كيبدا يدير داك التسلقيط ديالو وديك التحراميات باش يصيد مسكينه مراة يخليها. واش دابا انت غتجي وغتعطي المراة واحد ال site باش انها تدخل، غتدخل غادي تبقى تدخل لهذا الموقع هذا وتسنى 30 secondes. راجلي شوف راني بديت في واحد ال site ان شاء الله راه شرحوا لنا محمد ايت ابراهيم وغادي ندير فيه لاباس وغادي ندير فيه لاباس وغادي نكونوا وغادي نديروا دار. مسكينه كتبقى غادي على واحد الوهم، انت غادي على واحد الوهم اللي هي اصلا ما غتستافد منه والو. هادشي ما كنحملش انا. دير انت في بلاصة امك ولا اختك، ديرها في بلاصة امك ولا اختك وشوفها مسكينه، يجي واحد يوري واحد ال site ويقول لها دخلي هنايا وبقاي تفرجي في هاد الاعلانات هادو 30 secondes، 40 secondes وغتربحي، وفي الاخر ما كتربح حتى شي حاجه. يعني تخيل معايا انت داك الوقت كامل اللي غتبقى تضيع امك مسكينه وهادي وغادي واحد راه الشمته، هذيك راه كتسمى الشمته، فهمتي؟ فاش تعطي وقتك الوقت بنادم راه. دابا غادي نوريكم السيد اللي كان هضر عليه، اللي هو هذا، ها هو مزغوب، هو هذا كان هضر عليهم في واحد الفيديو، قال لهم هادو الصباح ديو منهم هادي كيحطوا تقريبا نفس الهضرة اللي نقول لكم انا دابا. ولكن اش دار من بعد ما عرفتش 5 اشهر، ها انتوما جا كي الكليب تا هو اعتذار كي الكلب، ها انت كي الكلب. كان في الاول بعدا كيهضر على مشاريع، جيب تعبئات من هادي، جيب تعبئات مشروع مربح في هادي، كان عنده محتوى شوي كيفيد به بنادم، يعني كيعطيك انت واحد الفكرة ديال المشروع سير ديرها خدم بها، كان كيفيد بنادم. ها انتم روح مشروع كان كيهضر على المشاريع، مشروع مربح، مشروع مربح، وكان الحمد لله عنده التفاعل. ها انتم 25000، 6000، 16000. جا هنا هضر في واحد الفيديو عليهم، قال لهم راه مصابه، من وراها شنو دار؟ اعتذار، عافاكم سمحوا لي. ها انتم بسم الله. السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. هذا الفيديو بغيت كلشي يشوفو، كلشي هذا الفيديو خص كلشي يشوفو، كلش خصو يتبلبل، هذا الفيديو خصو يوصل لكلش كما كنتو على connexion كتوصلوا هذوك الفيديوهات في الاول فاش كنتو كتصيفطوا لا هضر على هذا هضر على هذا كلش. المهم هو هذا، هو راه عرفتو، دخلوا la chaîne ديالو، فهمتي؟ الا بغيتو تفرجوا مازال فيه. هاد خونا هذا شنقول لك، ما بقيتش كنحملو، فهمتي؟ كيقي ولا كيقي، فهمتي؟ ولا كيقي. هانتوما دار هذا اعتذار، هانتوما une fois دار داك الاعتذار كان كيدير مشاريع، une fois دار داك الاعتذار هانتوما دوره حصرية، موقع مجاني، ربح اكثر من 14000 دولار، فهمتي؟ ما كانش هو كاع كيدير هاد ما كانش كيدير هاد الشيء ديال المواقع، حتى دار من هاد الاعتذار. واش مشاو عطاو شي حاجة ديال الفلوس، واش هدوه، واش دقوا في داك البرا اللي مدقوقه فيهم هما، فهمتي؟ ديال هاد الشرح ديال المواقع، الله اعلم. المهم هانتوما بدا كيلوح هنايا، ها كيفاش تقدر تلعب وتدخل 500 هنايا، بدا كيتسلقط، بدا كيدير داكشي ديال 1xBet، ها هو بدا كيدخل لهم القمر. دابا هذايا شوف، دابا هذا كان داير مشاريع متبعينو بساكن العيالات، دراري في 17 عام، 17 عام، 18 عام، مراهقين، وغادي يجي وغادي يعطيهم هادشي ديال القمر 1xBet. قمروا ولا باغيين تقمروا قمروا، ها الكره ها نتوما 5 المليون ديال في الشهر ديال القمر، ها نتوما كاع الفيديوهات ديالو ولا كيديرهم هي القمر، فهمتيني؟ باش تعرف بنادم، راه شنو نقول لك، بنادم في هذا المغرب ماشي كلشي، ولكن بنادم اغلبية ديالو une fois يصيب منين ياكلك ما يزقلكش، والله ما يزقلك. une fois يصيب منين يدخل لك والله ما يزقلك. ها انتم كيف كتشوفوا هنايا راه بدا كي ما عرفتش واش هذا الله ولا بدا كي اسهل طريقه المراجعة، ولا ما صابش 1xBet ما عطاتوش، فهمتي؟ قالت له ما خدامش لينا، شنو هذا كيكون ما خدامش. هانتوما صافي انا بدا كيطيح لي التفاعل 600 K، 500 K، 300 K. حنا حاشا ولا نتشفاو في بنادم، فهمتي؟ الله يسهل على بنادم كامل ويهدي محمد ايت ابراهيم ويهدي هاد السيد هذا تا هو، فهمتي؟ اللي كان غادي مزيان في واحد المحتوى ديالو كون كمل فيك ولا راه مشى بعيد. نقدروا نقولوا الشيطان غير بنادم، ولكن المهم فهمتي الله يهدي بنادم. ولكن بغيت نوصل لكم انا الفكرة ديال باش انه ما يضحكش عليكم، وهذا ما كان.